يستهدفوننا كصحفيين لأنهم يريدون ارتكاب الجريمة دون أن نكشفه. يواصل الاحتلال الإسرائيلي استهدافه للصحفيين ضمن المجازر التي يرتكبها، سعيا في ذلك إبعادهم عن بيئة العمل وحجب الحقيقة التي توثق كمية هذه المجازر التي يرتكبها الاحتلال الإسرائيلي. الجيش يمهلنا 10 دقائق لمغادرة المقر والمكتب ليتم إغلاقه. يا الله، هذه الخيمة التي استهدفت هي خيمة صحفيين. تعرضت مكتب قناة فلسطين اليوم دمر أو تم استهدافه مرتين خلال هذه الحرب. خسرنا كل التجهيزات في مكتبنا الرئيسي في غزة، بما فيها سيارات النقل، بما فيها الكاميرات، بالإضافة إلى تجهيزات المكتب نفسه. كان يستهدف من دون حتى إبلاغ مسبق، بالتالي لم يكن هناك رفاهية الوقت أن يتمكن الصحافي أن ينقل معدات أو تجهيزات. كان من الصعب حماية والحفاظ على التجهيزات. استهداف الاحتلال للصحفيين ووسائل الإعلام بين فلسطين ولبنان بيجي ضمن إطار إبادته الممنهجة على شعبنا، وتحديدا بكافة الاختصاصات، وتحديدا الصحافة لأنها بتوثق جرائمه وبتنقل الحقيقة. ضربوا علينا. بطلب منكم تاخذوا كل الكاميرات وتطلعوا من المكتب. هو من أجل حجب الصورة، من أجل منع هذه المؤسسات من نقل الصورة. فاته ربما هنا أنه يحارب فكرة، والفكرة لا يمكن لا سجنها ولا يمكن قتلها ولا يمكن السيطرة عليه. على صعيد المنظمات الدولية، هي بحاجة إلى توثيق جرائم الاحتلال وأخذ شهادات بعض الصحفيين مما تعرضوا لعمليات استهداف وكذلك القتل من قبل جيش الاحتلال، ورفعها إلى محكمة الجنايات الدولية ومحاكمة ممن ارتكبوا الجرائم بحق هؤلاء الصحفيين. كنا من اللحظات الأولى عم نوثق هذه الانتهاكات، وعلى موقعنا skiesmedia.org في خريطة تفاعلية بتشتغل بحسب التاريخ والبلد، بتظهر الانتهاكات، أماكنها، عددها، تفصيلها، وطبعا مين المرتكبين. بدي أحكي استشهاد صحفيين ما لا يقل عن 220 صحافي. طبعا الإصابات واستهداف منازلهم حدث بلا حرج. مؤسسات إعلامية كمان لا يقل عن 60 مؤسسة إعلامية تم استهدافها، يا إما بشكل جزئي أو كلي. أثر الاستهدافات المتواصلة للصحفيين والإعلاميين نحن شفناه من الصحفيين عنا بجنوب لبنان وبغزة، أنه كان إصرار أكثر على متابعة رسالتهم وعلى نقل الحقيقة، وبالتالي الاحتلال ما خوفهم، بس هو أكيد عطولهم مهدد حياتهم. فكان الإصرار الإسرائيلي على محاولة حجب الصورة، كبت الصوت من خلال استهداف أي مؤسسة أو أي فرد يتعاطى العمل الإعلامي يبقى يقتل ويدمر ويحاول فرض سلبيته أمام العالم. المنظمات الدولية الحقوقية هي لازم تاخذ دورة بأنه تطالب بحقوقها والصحفيين وبعزلهم عن أي مخاطر ممكنة، ولكن بمحلات معينة مش كل المنظمات عم تكون محايدة وموضوعية ومهنية، دايما في انحياز للعدو الإسرائيلي. في كتير قوانين بتحكي عن حماية عمل الصحافي، بس اللي بيغيب عن كل هالقوانين والمعاهدات والاتفاقيات الدولية هو موضوع المحاسبة. آليات المحاسبة منا واضحة، ولكن نحن بكوكب البقاء للأقوى. ما في قوة قادرة تضغط على إسرائيل إنها تخضع لأي قانون دولي.